السلام عليكم غزالاتي، كي دايرين ميزامور؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي البنات على الصوت ديالي حيت راني مريضه ونص باش ندير الوصفه المعتاده والمعتمده عند ماما فاش كنمرضوا كديرها لينا. بالخصوص هذا وقت البرد الناس كتمرض بزاف بلا غريب وداك الشيء. انا ما نكذبش عليكم كنحاول نبعد بعد تام على الدواء، يعني الدواء كنخلي اخر حاجه، ما نكذبش عليكم. هاد الوصفه هذه اللي جبت لكم البنات كما قلت لكم انها معتمده وما فيهاش ما فيها حتى شي ضرر، بالعكس. فيها فقط عندنا الثوم الحمراء كما كتشوفوا هذه البنات، ماشي الثومه البيضاء، الثومه الحمراء. راني قربت لكم هنا في الفيديو باش تشوفوها، الثومه الحمراء. وعندنا زيت الزيتون، راها البنات مخيره بالنسبه للناس اللي عندهم كحه ناشفه. يعني القرجوطه ديالهم كتحرقهم، الكحه بزاف، سيلان الانف، راها زوينه البنات وكتصفي لكم حتى الصدر، يعني ماشي غير كتبراوغي هكاك، يعني تصفي لكم الصدر، ما كتبقاش في ديك التخرشيشه اللي كنكونوا حاسين بها البنات. هنايا شديت كسرونه، هاد الكسرونه البنات الخاصه راكم تشوفوها كيفاش دايره، دايرتها خاصه للوصفات بحال هكا. وصفات اخرين نتاع الشعر وداك الشيء كدير هاد الكسرونه هادي. شدينا الثومه الحمراء درناها فوق البوطه. البنات واحد المعلومه بالنسبه للنساء اللي كيعانيو، العيالات المتزوجات اللي كيعانيو من سيلان، عفوا، سيلان السيلان، وكيعانيو البنات من الحكه، فيهم البرد في الرحم ديالهم. راه البنات هاد الثومه تقدروا تستعملوها استعمال ثاني. بحالاش البنات انا نقول لكم انكم تشدوها تخليوها حتى كتغلى. فاش كتبقى تغلى مزيان، غادي تشدوها، غادي بحال تبغيو بحال هكا طحنوها بالفرشيطه، وتخليوها فوق البوطه. وداك البخار ديالها ملي كتبقى تطلع داك البخار كديروها في سطيل خاص نتاع الوضوء داك الشيء، وكتحاولوا داك البخار يطلع معكم البنات. راها زوينه، راها فن البنات. الناس اللي عندهم الحكه، اللي عندهم كيما قلت لكم شامبينيون، اللي عندهم البنات سيلان، نتمنى البنات هاد المعلومه تفيدكم. راها زوينه بزاف، كتحيد لكم البرد، كتنقي لكم الوالده، يعني كاع داك الشيء كيهبط. حاولت هاد المعلومه هذه نتقاسمها معكم وسط الفيديو، نتمنى نكون فدتكم. وغادي نكملوا دابا الفيديو وبقاو معايا. غزالاتي بعد ما طابت لينا الثومه، شوفوا البنات، كاين اللي ما كيقدش على الثومه، هي نورمالمون ديروا لها غير نص طيبه، ولكن الا جاتكم قاصحه كطيبوها حتى كتولي بحال الزبده، بحال كريميه هكا. ها انتم دابا هاني كنزع عليها القشره ديالها، راه بسهوله ملي كديروها تطيب، راه كتنزع بسهوله، غير وركوا عليها وكتحيد لكم ديك القشره. هنا البنات درت كمية كبيرة حيتاش ما نكذبش عليكم، راني راني كاو صراحة. الحمد لله، كاع اللي جات من عند الله مرحبا بها. وباش تعرفوا انكم عزازات عندي، راه واخا مريضه وداك الشيء، قلت علاش لا ما نصورش الفيديو راه في نفس النهار البنات، وقلت نتقاسمها معكم. بزاف الناس اللي دابا غير كيدخل البرد وكيتغير لك الكليمه وداك الشيء صافي كيمرضوا. كما كتشوفوا هنا البنات كملت الثومه ديالي. انا غادي نصب عليها شويه ديال زيت الزيتون. سمحوا لي البنات، هنايا ما شفتش بان التبصيل ما كانش باين لان كنصور بوحديتي. وغادي نحاولوا البنات نوركوا عليها بالفرشيطه، وغادي نبقاو معها البنات حتى تولي لنا على شكل كريمه. راه زوينه البنات، ونصيحه انكم من ديروها حاولوا ما تشربوش من موراها الماء بارد ولا شي حاجه بارده، يعني ديروها من تكونوا عارفين راسكم انكم غادي تنعسوا، ديروها كلوها ونعسوا، تغطاو مزيان. وبالشفاء يا سيدي ربي، والشفاء الجميع ان شاء الله. راه الثومه البنات عندها فوائد كثيره كثيره كثيره،
وراه كاينين عندي بزاف د الوصفات فيهم الثومه. ان شاء الله كل مره نتقاسم معكم حاجه. انا غادي نستعمر حتى نكمل كل شيء. انا باش ما نطولش عليكم البنات غادي نخدمها تتولي على شكل كريمه ونرجع لكم ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما رجعتها هكا على هذا الشكل هذا، وتقدوا دابا البنات تاكلوها وبالصحه والسلامه ان شاء الله وبالشفاء يا ربي للجميع. وما تنساوش البنات الثومه الحمراء، انا كنفضل الثومه الحمراء، وحتى في الوصفات الاخرين كنفضل بالنسبه للبصله كنفضلها حمراء. نتمنى البنات هذه الوصفه اللي تقاسمتها معكم تنال الاعجاب ديالكم، والله يشافي الجميع، الله يبعد عليكم الامراض يا سيدي يا ربي، وبسلام عليكم في فيديو ماجي ان شاء الله.